سلام البنات، جيتكم اليوم بوصفة الجوزة المملحة، الوصفة اللي عجبتكم بزاف وأنا ثانية عجبتني مذاقا وشكلا. زيد اقتصادية، يعني برطل الفرينة. شوفي واش ديري، يعني تقدري تقسميها حتى على مرتين. ويا مامي يا مامي شحال نفرح شحال نفرح كي ندير حاجة شابة وتعجبكم ونكون نخدم في المونتاج. والله العظيم غير روعة روقة، يعني نفرح نفرح نفرح. إن شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها وتحطوا لنا تطبيقاتكم. تبعوا معايا المقادير وطريقة التحضير. نبداو على بركة الله حبيباتي. المقادير عندنا 500 غرام فرينة، 250 غرام زبدة ولا مارغرين طارية تكون بحرارة المطبخ، ملعقة صغيرة خميرة الحلويات، ملعقة صغيرة تاع ملح، وشوية رشة ثوم بودرة ورشة فلفل أسود. نمشيو وحده وحده، باقي المقادير من بعد نكملوهم مع بعضنا رايحين تشوفوهم. نخلطوا ندخلوا هذيك الزبده كيما نقولوا المقادير هذيك النواشف والزبده في الفرينه كيما هاك بهذا الشكل. حاولي شغل تمحري الفرينه مع الزبده. من بعد ضيفي بيضة وجبن مثلثات ومعدنوس يكون رقيق. المعدنوس واحد 2 ملاعق كبار معدنوس، يواتيها الاعشاب تجي بنينه بالاعشاب. البيض هو اللي راح نلمو به. ديري بيضه وشوفي على حساب الفرينه نتاعك، اذا كانت ناشفه زيدي بيضه ثانيه. كيما انا الفرينه تاعي زدت لها بيضه كامله. كاين اللي يخدم غير بالصفار، الصفار وحده تجيك مكسره، تتكسر لك اللي تجيك مبسه مع الزبده والصفار ما تقدرش تتحكمي فيها. درت انا بيضتين وجات ولا اروع. غير لمي برك ما تعجنيش، ناكد ونعاود جوست لمي. كيما راني ندير هكذا، غير نجمع فيها غير بصباعي برك، غير اجمعيها فقط كيما لاباط بريزي كيف كيف. شوفوا البنات المرحله هذه واش رايحه ندير، نحط العجينه فوق بلون دو ترافاي تاعي، وغير بكفوف يديك كيما نقولوا كيما هكذا. شوفي غير بكف يديك ما تعجنيهاش، يعني ما لازمش تتعجن هذه باش ما يروحلكش هذاك البسوس تاعها. غير بكف يديك هكذا امحري باش تدخل في بعضها تتماسك كيما نقولوا. جمعيها غير بكفوف يديك كيما هكذا. ها شوف كيما نقولوا محريها من جميع النواحي، خليها تتماسك تدخل في بعضها من جميع النواحي وجمعيها هكذا سي بون. يعني يا ربي 2 دقائق. من بعد ما نلموا العجينه نقسموها على 2 كيما هكذا. وحده راح نديروا لها شويه كركم، نتحصلوا على لونها يكون اصفر، والاخرى خليها بلونها الطبيعي وغلفيها بالبابي فين. هذه اللي راح نلونها بالاصفر راني غادي نزيد لها شويه تاع الكركم ونخلط. كيما قلت لكم ما تعجنوش، حاولوا برك تدخلوا الكركم في العجينه هكذا تصبح لونها اصفر. هذا هو اللون الجميل اللي نتحصلوا عليه في العجينه الاولى، والاخرى تبقى طبيعيه. ثاني غلفيها بابي فيلم والى الثلاجه يرتاحوا في 2 مده ساعه على الاقل. نروحوا الان الحشو تاع الجوزات المالحين تاعنا. الحشو اختياري حبيبتي، كيما تحبي تحشيه بالطون بالفرماج وحده، بصوص فروماج، بالفيونداشي بالطون، كيما تحبي ديري. مثلا انا واش درت هذاك الجبن المثوم، الجبن عادي طري والطون، زدت شويه مايس وزدت شويه زيتون اكحل هكذا، شويه ثوم بودره وشويه ملح ولا شويه معدنوس فقط. الإضافة هذه اختيارية، يعني من عندي أنا جاني الحشو شوية ناشف زدت له شوية قطرات من الحليب. يعني إذا جاتك الحشو تاعك شايح زيدي له شوية حليب. الآن نروحوا نبدو في طريقة التحضير. نوجدوا العجينة الساعة نكوروا العجينتين. جبت الأسلحة الفتاكة، هذا هو المول اللي ندير به اللي نطيب به الجوزة. قعدت دعوة ماهيش تاع وقيف البنات وتعب ورمضان وصايمين، وبنتي مقابلتني قال لك قابلني ونقابلك. هذه هي راني نكور فيهم هكذا كويرات صغار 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 صغار. قيسي على حساب الجوزة المول اللي عندك، يعني كوري كويرة وجربي حطيها في هذاك المول تاع الجوزة. لازم تكون كي شغل فراغ، يعني ما تكونش قدها قد كوريهم كامل عجينتين هكا باش تسهل عليك العملية، يعني وتكوني قاعده خير وخير باش ما تتعبيش باسكو تشد اليد وتعب شويه هذه تاع الجوزه. غطين بالبابي فيلم باش ما ينشفولكش. دوكا راني نكور في الكويرات. هذه الصفراء كي تكون وحده ما تعرفش جيبي الميزان ووزني، يعني جربي قيسي على المول تاعك شوفي شحال توزن هذيك الكويره اللي كورتيها وبقاي اوزني. انا عيني هي ميزاني، سما راني درتهم كامل قد بعضهم. راني كملت كورتهم غطيتهم بالبابي فيلم. نروحوا مباشره نطيبوا الجوزات الملحين تاعنا. تبعوا معايا كيفاش نطيبوهم. نبداو على بركه الله نطيبوهم. انا المول تاعي راهو جديد، لاباغي هذه جديده تاع الجوزه.
دهنتها مليح بالزيت منا ومن هيه الجانبين، يعني هذه الجهه والجهه الاخرى. شوفوا الكويرات شحال صغار، اصغر من حبه الجوز. شوفوا هكذا يكونوا فارغين. علاش؟ باش ما تخسريش بزاف العجينه، باسكو دركا تشوفي العمليه كيفاش رايحين كي شغل نطبعوهم بريسيوهم. شوفوا كيفاش راح نضغطوا عليها بالجهه الثانيه. كون ديري بزاف العجين خساره تبذير، يعني غير تتودر لك العجينه هكذاك كي شغل تخرج منا ومنا، ويعني خساره تبذير تروح لك هكذاك. يعني صغري الحبات. شوفوا انا خرج لي غير شويه فقط. حطي على نار هاديه، طيبيها منا ومن هي من الجهتين، وحاولي تطلي عليها ساعه على ساعه. فتحي هكذا شوفيها، منين ما طابتش عاودي طيبيها. المره الاولى باينه راح تجيك شويه الحاله صعيبه، من بعد تجيك نورمال توالفي. انا هنا راهم طابوا معايا. اللون هذا اللي حبيته انا، تحبي تحمريهم على هكذا حمريهم. شوفوا كيفاش هايلين، الله يبارك. كاول مره يعني نستعرف بروحي، انا جامي درتهم ني حلوين ني مالحين، بصح كاول مره. ولا باغي يعني راهي مستعمله لاول مره. يعني حتى كي تلصق لك هكذا ما تخافيش، حاولي بالموس برك هكذا تنحيها، ساعديها باسكو راهي لاباط بريزي تكون يعني هشه، تكون هشه فوق اللي يلزم. ساعديها برك وخليهم يبردوا مليح. نزيد نعاود مره ثانيه معكم هكا باش تسهل عليكم العمليه وتفهموها مليح مليح. حطوا الكويرات هكذا في هذاك القالب، وانا راني كيما قلت لكم زدت عاودت دهنته باسكو جديد، خفت يعني يلصق لي، راني خفت عاودت دهنته. يعني كل مره كنت ندهنو هكذا، ديري شويه بابي وديري فيه الزيت وعاودي ادهني. راني رايحه نضغط عليها باش تتحصلي على هذاك الشكل الجميل تاع الجوزه. اضغطي عليها مليح وروحي طيبيها مباشره على النار، ونقصي النار باش ما تتحرقلكش وما يجوكش حمر بزاف. تحبي طيبيهم كامل ومن بعد تنظفيهم. دركا بعد العمليه لازم ديريها هذه الاخيره، يعني بعد ما يطيبوا لازم تنظفي الاطراف كيما هكذا. تهزي صفايه ولا غربال ولا كيما تحبي، باليد شويه صعيبه، بصح هكذا بالصفايه سهله سهله سهله. يعني هي مع لاباط هشه وشويه مازال سخونه سهله. ردي بالك برك يتكسروا لك، احكمي غير بشويه برك، كوني يعني سلسه في كي تهزي الحبه تاعك. حكي هكا كل الجوانب حتى انت تحصلي على شكل جوزه او نص جوزه عفوا. انا مهم كملت بهذه الطريقه. كملي كل العجينه تاعك بهذه الطريقه، ومن بعد نظفيهم كامل بالصفايه ونحي الاطراف كاملين. شوفوا كيفاش شكلهم جا شهي، الله يبارك. هنا بعد ما نظفتهم هكذا تكون الخدمه متقونه وخدمه خدمه ما شاء الله. هكذا تجيك الحبه تهبل يعني ولا اروع. عارفي برك كيفاش تنظفيهم الاطراف تاعك. خليهم يبردوا مليح، والحشو ما ديريش حتى وقت التقديم، هكذا يجوك فريش. يعني كيما انا كنت في رمضان خليت نص ساعه وبديت في الحشو، بديت يعني نوجد فيهم. كيما قلت لكم البنات، التزيين اختياري والحشو اختياري. انا راني وجدت الزيتون كوبي، المايس، المعدنوس، ورقه معدنوس، وجدت الفلفل الوان احمر واصفر. ودركا راح نبداو عمليه الحشو والتزيين مع بعض. تهزي نص ساعه هذيك الجوزه، تعمريها بهذيك لافاغس اللي درناها. ما تعمريش بزاف باش تجيك الشكل تاعها يشهي وما يجيكش يسيل منا على الاطراف. ما تكثريش بزاف هذيك لافاغس. تحطي النص الثاني هكا بجنب على شكل كوكياجه، ومن بعد تزيني كيما تحبي. نزيدو نديرو حبه واحده اخرى مع بعض، كوكياجه كيما هكذا. ودرت شكل ثاني ما صورتوش، يعني كيما الجوزه. درت هكذا الحبه وتغلقت عليها الاخرى، وزينت غير بالمعدنوس وشويه مايس، وشكل نهائي تشوفوه في اخر الفيديو ما صورتوش. ودرت هذا الشكل كيما تحبي نتيا تزيني كل وحده وابداعاتها، كل وحده واللمسات تاعها. كيما يقول لك العين تاكل قبل الفم. صح كاينه منها تقولي غير نتفرج فيها. كيما قالت لي واحد المتتبعه الوفيه عابر، قالت لي يا ايمان هذه حرام حتى تاكليها هي وسليمه. صح والله، غير صح. تبقى غير تتفرجي فيها وزيد الشكل ولوغو يعني والبنه. وتفكرت البنات ننصحكم نصيحه، ما تكثريش بزاف. يعني تجيك هي واحد 50 حبه ولا قداش، ما ديريوهمش كامل باسكو ما كيش راح تاكليهم كامل. يعني حبه زوج يقنعوا. خمليهم ديريهم في الكونجيلاتور، يعني جمديهم. وكي يجيك ضيف ولا كي تحبي تعاودي المره الجايه تجيك سهله، ديري غير لافاغس برك وتزيني. اذا هذا هو صالي الجوزه
الشكل النهائي تاعو جاو ما شاء الله يشهيو. نتمنى تجربوها البنات، راح تعجبكم الوصفه، من الوصفات الرائعه يعني اللي خدمتهم ولا اروع. يعني تقولي لي ايمان تعاوديها، نقول لك ياس نعاودها. كيما قلت لكم الحشو اختياري، التزيين اختياري، تقدري غير بالفلفل برك تزيني والمعدنوس، صح في البنه، وشكل الجوزه وحده يشهي. اذا وصلنا لنهايه الفيديو البنات، نتمنى تعجبكم وصفه اليوم، واللي جربتها وعجبتها حطوا لنا تطبيقاتكم ولا طاقيوني في الانستغرام نشوف تطبيقات بنات بلادي. تهلاو البنات، بارطاجيو الفيديو هذا مع حباباتكم اللي تاعهم الفائده وتكبر القناه نتاعنا ان شاء الله، وانا نزيد نتشجع ونحط لكم دائما غير الوصفات السهله واللي تحمر الوجه. دائما احلى الوصفات مع امونه، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله. مع السلامه، باي.